هاي. منو هاي؟ منو ما؟ هاي الزوائد اللحمية هيجي نشيلها، خاصة بالوجه يم العين. تغمض عينك، تغمضها. هو غير خرج وجهه. والله حتى عيني حرقتها، تدري؟ انت بس تغمض، دير بالك، انا مو درموشي كانوا عيني. هاي من الجذر مالتها، هذا انتهى امرها.